انا النهارده جاي اقول لك خلي بالك من الناس الخداعه، الناس البياعه، خلي بالك من كل واحد احسنت اليه، اتقي شر من احسنت اليه. اللي انت بتحسن ليه ده والله ممكن يبقى هو ألد خصم ليك، ممكن يبقى هو اكتر واحد عايز ليك المشاكل، اكتر واحد عاوز ليك الاذى، وانت تبقى اكتر واحد خايف على مصالحه، خايف على مشاكله، خايف على همومه، بتداوي جروحه، بتداوي ألمه، بتبقى لما في عز ان هو بيحتاج لك بيلاقيك في اي وقت وفي كل لحظه بيلاقيك معاه. وللاسف انت ما بتقابلش منه غير كل شر، والخير ما بتشوفهوش من وشه. فاتقي شر من احسنت اليه. الناس اللي بتخاف عليهم خاف منهم، الناس اللي بتقدرهم خلي بالك منهم، علشان اللي بتقدره وبتحكي له سرك وبتقعد تفضفض معاه ما تضمنش بكره هو ممكن يكون شايل لك ايه، ما تضمنش بكره هو راكن بكره لايه، ما تضمنش ان هو راكن الكلام ده علشان يأذيك بيه ولا هيعمل فيك ايه. اتقي شر من احسنت اليه، خلي بالك.